هوريكي معايا النهاردة احلى شوية حمام ممكن تعمليهم في حياتك. هوريكي اسرار الخلطة، هوريكي سر الخلطة، هوريكي سر اللون، هوريكي وهتشوفي معايا سر التسوية. هوريكي برضو معايا في الفيديو دوت لو حمام باظت منك او لقيتي فيها حاجة مش مظبوطة تظبطوها ازاي، وازاي ان انتي ما تركنيش الحمامة ديت وتستغليها وتعمليها وتطلع معاكي باحلى نتيجة واحلى طعم واحلى حمام. وان شاء الله بالهنا والشفا لما تجربوه بالطريقه دي هيبقى جميل جدا ويبقى بالهنا والشفا على قلوبكم كلكم يا رب. واول ما تشوفوا الفيديو بتاعي دوت ويعجبكم هتعملوا لي اشتراك وتعملوا لايك وتعملوا لي متابعه عشان لما انزل اي حاجه ان شاء الله تشوفوها. مش عاوزه اي حد يستخسر فيها بقى ايه كومنت حلو كده. طبعا لما بنقوم بقى من النوم الصبح كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وبنعمل بقى شويه، بنصلي طبعا الاول، بنتوضى ونصلي ونعمل شويه ليسون كده مع بسكوته كده. حتى كده بفتح باكل بسكوت لقيته مكسر كده ومدغدغ كده زي ما انتم ما شايفين. وقلت بقى مش مشكله، هو انا جبته وخلاص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. عاوزه اقول لكم ان انا بتمنى لكم كلكم حياه سعيده وهنيه، حياه بدون نكد، حياه بدون عنف، حياه فيها كل السعاده. بتمنى للجميع رزق وفير، اولاد. على فكره الرزق الحقيقي في الدنيا دي ان الاولاد يكونوا صالحين ويكونوا متربيين تربيه كويسه، ويكونوا كمان بيساعدوا اهلهم وبارين باهلهم، سواء كانوا دول اطفال صغيرين او كبار. فهو الرزق الحقيقي البني ادم بيعمله في حياته هي البذرة الوحيدة يعني الحقيقية هي فعلا الأولاد. ربنا يرزقكم جميعا يا رب بالذرية الصالحة ويبارك لكم في أولادكم. اللي عنده أولاد ربنا يبارك له فيهم وكل واحد فيهم يا رب ينول في دنيته اللي هو عاوزه ويحقق اللي في دماغه ويحقق طموحه وربنا يكرمكم يا رب. طبعا اللي عدى معانا ده كله الروتين بتاعنا النهارده. هي الغله بصراحه كانت في يوم غسلناها ونشرناها زي ما انتم ما شايفين كده، كانت في يوم قبل اليوم اللي هو بتاع النهارده ده يعني امبارح. والنهارده بقى ملمين فرشة الشقه زي ما انتم ما شفتوا وكنا بنمسحها، وبعد كده بدأنا بقى ان احنا نبدأ في الحمام، نسوي الحمام. على فكرة الغلة دي على السطوح، يعني احنا بعد ما خلصناها بنفردها على السطوح عندنا على سطح البيت. واحنا هنا كمان بنغسلها في الترعة او بمية من الحنفية، بس يكون في مكان واسع وفتشوط كبيرة جدا عشان نغسل الغلة. لو حابين تشوفوا معانا غسيل الغلة ممكن تبعتوني في كومنت وابعتها لكم بالتفاصيل برضو ان شاء الله لما نيجي نغسل المرة الجاية. وطبعا لمينا فرشة البيت زي ما انتم ما شفتوا كده، وعشان ننظف البيت كمان قبل ما نعمل الحمام. وهنا بقى اول حاجة معانا الحمام، نصلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا حطينا سمنة وزبدة وسبناها ان هي تسخن كويس، ونزلنا عليها البصل مفروم. البصل مفروم او نعميه كويس جدا وانتوا بتخرطيه، يعني نعميه زيادة ما يبقاش ان هو حتت كبيرة. والتوابل بقى زي ما انتوا ما شفتي التوابل اللي انت عاوزاها، بس التوابل بقى يعني المختلفة شوية، انت تحطي السبع بهارات مع التوابل اللي بتاعتك، يعني مع الفلفل مع الكزبرة مع اللهم صل على النبي الجنزبيل مع سنة قرفة، تحطي معاهم كمان السبع بهارات. وطبعا الملح ما ننساش الملح. وبعد كده الرز نكون غسلينه كويس ومنضفينه كده، ونبدأ ان احنا نشوح في الرز، ناخد له تشويحة كويسة. صدقيني جربيه بالطريقة ديت، الطريقة ديت كويسة جدا وطعمها خطير جدا ومتجرب كتير وما فيهاش اختلاف نهائي. محدش داق الحمام عندي بالطريقه ديت وقال لي ان الحمام ده مش كويس او ان الحمام ده في حاجه ناقصاه او ان لا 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 لا. خدي مني بس الطريقه ديت واعتمديها، مش هتخسري حاجه خالص. بس جربيها قبل ما تاخدي قرارك، جربيها. صدقيني صدقيني والله فعلا الخلطه كويسه جدا. وهنا بحط له حوالي نص كوبايه ميه، حوالي نص كوبايه ميه ازاز من اللي احنا بنشرب فيها شاي دي، وبنسيبه ان هو شكشك كده مع نفسه شويه زي ما انتم ما شايفين كده. يعني هو مش بيستوي بس بياخد بتاع نص سوا، هو مش بيستوي. هنا ما لقيتش غطا الحله فحطيت غطا حله تاني كان عندي. هنا هو لما بصينا عليه شويه بدأ ان هو يشرب الميه اللي احنا حطيناها. هو طبعا واخد توابله واخد ملحه واخد حاجته كلها مظبوطه. وعلى فكره حطيت له سنه سكر صغيره
صلى على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وهي دي النتيجة معانا اهيت زي ما انتم ما شايفين كده. هو ما استواش بس دخل في السوا ومش مستوي ان هو يلزق في ايديكي برضو. هنا معانا بقى ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك، كان عندنا عزومة، فعندنا ما شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد شوية حمام محترمين كده. فانت بتبصي الاول على الحمامه من فوق ومن تحت وتشوفي الدنيا فيها ايه، مظبوطه، فيها حاجه عاوز تتظبط، فيها حاجه عاوز تتشال. وبعد كده بنبدا ان احنا نحشي الحمام. عاوزه بقى ايه نحشي من فوق. بصي انا محافظه عليها مقفوله من فوق زي ما انت ما شايفه كده. بتبداي بقى بالراحه شويه بشويه كده انك تحشيها، وبعدين بتدخلي ايديكي كده وتسويه جوه تحت الجلد. الحمام طبعا متسفق هيبقى زي ما انتم ما شايفين كده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بايديكي كده وتحاولي ان انتي تظبطي كده الرز جوه الحمامه وما تخلوهوش للاخر. على فكره دي طريقه القديمه، دي طريقتنا من زمان اهو. شايفه احلى حمام هتاكليه من ايديكي. وبصي اي حد هيشم ريحه الحمام ده مش هقولك بقى، هو مش هيستأذنك انه يخش ياكل، هو هيجري يخش ياكل. شايفين بقى الحمامه؟ بصوا بقى اللي احنا عملناه في الحمامه. وزي ما انتم ما شايفين كل التفاصيل معاكم اهوت. بتشكلي شكل الحمامه بايديكي بالرز زي ما انت ما شايفه كده. وهنحط من ورا الكبد والقوانص. على فكره لو عاوزه تشوحي الكبد والقوانص مع الرز قبل الرز يعني براحتك، بس انا بحب اعمل كده لان ما بيخليش رز ينزل خالص من الحمامه ولا من اليمادي ولا من اليمه التانيه. اليمه التانيه احنا مظبطينها عشان مقفوله وكنا فاتحينها من اليمادي، فبنظبط ايه اليمه اللي مفتوحه دي لازم تتظبط. دي بقى المرات دي هي اللي مقفوله واللي فوق اللي مفتوحه. انا وريت لكم حمامه كده وحمامه كده. الحمامه الاولانيه كانت مفتوحه من تحت والزور من فوق مسدود، لكن دي متنضفه ومتظبطه من فوق وسايبينها مقفوله من تحت. يعني سحبنا اللي في قلبها. انا على فكره الحاجات دي بننضفها في البيت لان حاجاتنا والدكتور اللي عندي دي بتبقى عندي على السطوح، فبنجيب منها وبنعمل منها، فاحنا اللي بننضفها. بصوا بقى هنا حطيت الكبده والقوانص فين، شفتوا زي ما انتم ما شايفين كده. ومن تحت طبعا مقفوله، فانت بس ايه مش هتقفليها من الرجول زي ما عملنا في التاني، مش هتكتفي، لكن الاجنحه الاتنين لازم ينعملوا ورا كده. بصوا كده زي ما انتم ما شفتوا الجمال والحلاوه دي بقى اللي بتبقى مفتوحه من فوق او مثلا بتنفتح منك اثناء ما بتحشي. فبتجيبي اي خله بتاعت سنان او اي حاجه وبتعمليها زي ما انت ما شفتي معايا كده. بتشيلي امتى بقى البتاعه دي او خله السنان دي؟ ما بتشيليهاش دلوقتي خالص، انا هقولك امتى تشيليها. تمام، خليكي معايا بس لاخر الفيديو كده. طبعا دي الميه بتاعه تسويه الحمام، دي ميه عليها توابل، عليها ليمون، عليها ليمون اللي هو الناشف الاسمر ده، عليها ورق لورو، عليها قرنفل، فيها قرنفل. الميه دي فيها قرنفل وفيها الملح وفيها حبهان. طبعا ما بنكترش من التوابل بس بنظبط الدنيا لان الكميه برضو اللي معانا ما شاء الله كويسه. وبنسيبه حوالي تلت ساعه بالظبط. الحمام بيبقى 100. وطبعا لما بتيجي تشيل الحمام او تيجي تقلبيه زي ما انا وريتك من شويه كده، بتيجي تقلبيه بالمقصوصه وتلفيه من جدار الحله دايره ما يدور، من جدار الحله مش في قلب الحمام، من جدار الحله عشان ما يفتحش معاكي ولا حمامه. الحمام ما يفتحش انك لما تيجي تقلبيه ممكن تفتحيه كله بالحاجه اللي انت هتقلبي بيها. رجاء ما تيجي تقلبه يبقى من جدار الحله، يعني امسكي حمامه كده وتلفي بيها، هي الحمامه دي عباره عن مقصوصه وتلفي داير ما يدور. هنا بقى اللهم صل على النبي حطينا زيت وحطينا سمنه وبدأنا ان احنا نحمر الحمام. اللهم صل وسلم وبارك، اللهم صل وسلم. احنا جوعنا تاني. اللهم صل وسلم وبارك. ايه الجمال ده، ايه الحلاوه دي. بص اصغر حمامه بقى دي كانت اصغر حمامه كنت مسميها العصفور. بصوا بقى امتى بنشيل الخله؟ بعد ما بنحمر ونيجي نقدم كمان عشان تيجي تبصي مفيش حبايه رز طلعت منك، مفيش حاجه فتحت منك. الدنيا ما شاء الله الله اكبر مظبوطه جدا. الحمام الله اكبر جميل جدا. بالهنا والشفا، بالهنا والشفا على كل اللي هتعمله وتجرب طريقتي دي. ولما تجربي طريقتي دي رجاء تبعتي بس اي كومنت كده على التليفون عشان انا ابقى مرضيه برضو، لان قله التفاعل على الفيديوهات بتضايقني جدا. نفسي اشوف منكم لايكات كتير، واللي ما عملش اشتراك طبعا يعمل لي اشتراك، و يعني كومنت حلو كده يعرف من يرفع من معنوياتي. اسيبكم ان شاء الله ونبقى في فيديو جديد باذن الله. على فكره قناتي فيها حاجات كتير جدا، تخشوا على القناه وتشوفوا كل اللي فيها.